عايز تعرف محمد علي بنى مصر الحديثه ازاي؟ تعالى معايا. صباح التاريخ يا رجاله، معانا القهوه والدماغ لسه سخن. محمد علي باشا، الراجل اللي دخل مصر ظابط وخرج منها مؤسس دوله. مش كده وبس، لا انا عايزك تسترخي كده وتجيب كوبايه القهوه وتقعد، لان في مذبحه جايه في النص. طيب مصر كانت عامله ازاي قبل محمد علي ما يدخلها اصلا؟ بص يا صاحبي، مصر كانت عامله زي بيت العيله بعد الفطار في رمضان، كله خناق. المماليك مسيطرين، العثمانيين بيقولوا احنا فوق. طب والشعب مش لاقي حد يساله عامل ايه يا عم الحاج. بس كده؟ لا طبعا مش بس كده. فرنسا دخلت قالت ايه يا جماعه القعده الحلوه دي، طب ما نحتل شويه. ودخلوا فعلا احتلوا مصر شويه، بس بعد ما مشوا من مصر الدنيا ولعت اكتر. الشعب زهق، فراحوا للسلطان قالوا له احنا عايزين محمد علي ولي مصر، الراجل مننا ومش هيطمع فينا كل اثنين وخميس. وفعلا سنه 1805 محمد علي بقى والي مصر. طب ومحمد علي بقى؟ محمد علي ده راجل دماغه شغال 24 ساعه. بص حواليه لقى المماليك لسه بيقرفوه، قعد يقول في نفسه مش هقعد كل يوم اقفل الشباك من ريحتهم. وفي نفس الوقت هو بدأ يبني دولة بجد، اهتم بالتعليم، عمل جيش محترم جدا يعتمد عليه، وعمله من الشعب المصري مش من اي حد بره. بعت ناس تتعلم في اوروبا. سنه 1811 جه محمد علي قال لك لا، المماليك كده لازم يتشالوا، لازم ارتاح من وجع الدماغ ده. اعمل ايه؟ بس لقيتها، اعمل لهم عزومه، اعزمهم على حفله عمرهم ما ينسوها ابدا. بعت لهم دعوه، يا جماعه انا عامل فطار جماعي على الضيق كده في القلعه. المماليك ما صدقوا، راحوا ببدالهم وسيوفهم وخيولهم ولابسين احسن حاجه، هم رايحين بقى يقربوا من الباشا. دخلوا القلعه من هنا، الباب اتقفل وعينك ما تشوف الا النور، رعب وخيول بتجري وناس بتصرخ زي الناس اللي بتصرخ كده قبل ليله الامتحان. كانت مذبحه بمعنى الكلمه، كل المماليك ماتوا الا واحد، هو الوحيد اللي عرف ينط من فوق سور القلعه ويهرب. طب وبعد المذبحه يا عم عادل ايه اللي حصل؟ بعد محمد علي ما خلص على المماليك قال لك بس انا كده فوق وارتحت من وجع الدماغ ده، نفوق بقى للدولة. فقال لك أنا هطور الزراعة، هبني مصانع، ههتم بالتعليم. يعني الراجل ده حول مصر من فوضى لدولة حديثة متقدمة كمان. طبعا كان عنده أخطاء، بس محدش يقدر يقول إن الراجل ده ما اشتغلش. هو عمل دولة من فوضى. القصة دي مش بس دم وذبح، القصة دي قصة راجل قرر يحقق طموحه. ممكن نختلف، بس اللي ما نختلفش عليه إن محمد علي هو مؤسس الدولة الحديثة. وزي ما بنقول دايما، مع كل فنجان قهوة عقل بيبدأ رحلته. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتشير الحلقة مع اللي بيذاكر تاريخ وهو بيعيط. واستناني في حلقة جديدة وجرعة قهوة مختلفة. سلام.